السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ ان شاء الله غندير معكم هاد الطويجين بطريقتي ديال الكفتة، كيجي زوين. ان شاء الله تجربوه وينال الاعجاب ديالكم. هانتوما معايا ان شاء الله في المقادير. ندوزو للمقادير ان شاء الله. هانتوما معايا ثلاثة المطيشات moyen محكوكين، ماشي كبار ماشي صغار، ثلاثة الفصوص ديال الثومه، معلقه ديال الحك ديال المطيشه، ورقة سيدنا موسى، بصيله صغيرة محكوكه. هذا الرز مسلوق نص سلقه، غناخذ منه غير شي جوج معالق. الكفتة على حساب نتوما شنو متوفر عندكم، وعلى حساب شحال من واحد، شحال الاشخاص، ومقبيصه د الملح. وهانتوما دابا معايا ان شاء الله. هانتوما انا ما كنديرلهاش العطريه دابا، تا غطيب ان شاء الله مطيشه. الملح على حساب قياس نتوما شحال بغيتو. الزيت زويته بلديه حتى الاخر. كما على حساب شحال من واحد في الدار، ما دايرة شوية. هادو ثلاثة الفصوص ديال الثومه. غنخلي دابا مطيشه طيب، وغندير الكفتة القامة ديالها. هانتوما هاد البصيله محكوكه، قريصه ديال الملحة، ندير فيها شوية تحميره، شوية الكمون، قريصه ديال الابزار. ومطيشه انا راه كندير فيها حتى طيب ان شاء الله، غندير فيها غير التحميره والكمون لا غير، ما ندير فيها لا سكينجبير لا بزار لا والو. وغندير واحد هذه معلقه ديال الروز، نزيد شوية، ها معلقه ونص، وانا نخلط المكونات ونكورهم وهانتوما معايا ان شاء الله. شي انا درت ديك المطيشه اللي وريتكم، المطيشه هي دابا طابت، ندير لها هذه ما كاملاش نص معلقه كمون، تحميره، من يطيب غنحيدو هاد الورقة ديال سيدنا موسى ان شاء الله. ملي كديري التحميره والكمون دا في هذا الوقت هذا بعدا ما كتحرقش معاك، كتكون مطيشه طايبه. ملي كديري عطريه كتحرق. لا راه فيه لا ما لا والو، غير ديك الريقه اللي كتنزل من المطيشه، داك الماء د المطيشه. دابا غنغطي عليها ونخليها طيب. ايوا عاوتاني نتلاقاو ان شاء الله. بسم الله. هانتوما كما كتشوفوا معنا الشكل النهائي ديال الطواجن ديالنا، ها هو. اللي بغى يدير له البيض يديرو، اللي ما بغاش له الاختيار. ودرت له شوية القزبر ومعدنوس من الفوق، شوية الزعتر حكيته واحد شوية فوق منه. ونتمنى ان شاء الله تجربوه وين الاعجاب ديالكم. راه كيجي زوين ورائع. وما تنساونيش من les likes حبوباتي، اللي شافت la vidéo دير ليا like. وبالصحه والراحه.